ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔ ويا حل المشكلات يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب لا إله إلا الله وحده لا شريك له۔ تمام مشکلات کے حل کے لیے ایک مجرب اور مستجاب دعا۔